قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شيطانة بتدخل جوه جسم قاضية وبتعاقب المجرمين، وده بسبب غلطة عملتها في العالم الآخر. فيا ترى تنفذ مهمتها ولا لأ؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع البنت دي واللي اسمها كانغ بتنيه، وهي بتقول انها شيطانة من الجحيم استحوذت على جسم كانغ وما كانتش مختاراه بس مبسوطة بيه، وخصوصا انها وسيمه، وان كان غيبتنين بتكون عملت حادث اساسا، ومن الواضح ان الحادث ده حادث متدبر، ووقتها هي بالفعل ماتت. وعشان كده في الوقت ده شافت انها ماتت خلاص، وبيظهر لها ورود في الطريق اللي ماشيه عليه واللي بتفتح لها بوابه من عالم تاني، وهي بتكون شايفه ده مصدومه جدا، واللي بيكون فيها ان كل شخص بيدخل هنا بيتخلى عن اماله، واللي هي بتكون شايف ان دي هي جهنم. وبتقول ان كانغ ماتت ودخلت جهنم القاسية عن طريق خطأ، واللي بتروح للعالم الآخر مع فالك مساعد قاضي جحيم القتلة، وجوزتا تيتا القاضية اللي بتشوف ان البشر ده كان الأخير، واللي بتبعته لجهنم مهما يتوسل لها أصلا، وبتقول انها جت عن طريق غلط علشان هي قاضية برضه، فازاي يتم محاكمتها، خصوصا ان اللي بيجوا هنا بيكونوا قتلة بس. وعشان كده فالك بيكون عاوزهم يتأكدوا منها علشان هي ما كانتش موجود اسمها اصلا، فبيروح يجيبها ليها مش بتسمع لها مهما تقول انها ما قتلتش اي حد ولازم تسمع ليها، وبتقرر تسمها وتبعتها للجحيم. وده وهي مبسوطة. ومن هنا بيجي رئيسهم بايل واللي بتكون خايفة منه انه حضر، وبيخاف، وبنعرف انه بايل هو مدير الجحيم واللي عملته غلطة علشان كان المفروض ما تدخلش جهنم الحقيقية وتدخل المزيف. وبرغم كده بتقول انها مش معترفة بغلطها خالص، وعشان كده بايل بيقرر ان يوديها عالم البشر عشان تعاقب 10 قتلة وتبعتهم للجحيم، وده في عام واحد بس. وهتروح مع فالك ويخدمها في عالم البشر برضه، ودي هتكون في جسد البشرية اللي غلطت فيها، ولو ما عملتش ده فهتموت. ولما جوزة تيتا بترفض بيروح يخنقها وبيمارس على قوته وسط فرح من مساعده بايمون رئيس جحيم الخونة، وبيكون بيخنقها بيخيرها بين الموت. وعشان كده بتقرر انها تروح لعالم البشر بالفعل، ومن هنا بتروح لجسم كانغ باتنين ميت وبتقرر تدخل فيه، وبتشوف اللي حصل وانها فعلا ما كانتش قاتله، وان في شخص هو اللي قتلها، وبتدخل جواها وبتكون بتحكي كل ده، وبتكون عايزه تعرف هم مصدقين اللي بيحصل ده ولا لا. فبيعدي الوقت مع كانغ باتنيه وهي ماشيه، والاطباء عايزين انها تتم بعلاجها بما انها بتعاني من الصدمه، وبتكون بتتعامل على انها شيطان على طول. فبتروح تمشي عشان تروح المحكمه بما انها قاضيه بقى وكده، واللي المحاكمه بيكون فيها الشاب الوسيم ده واللي اسمه هاندا اون، وبيكون مهتم بحاجه وبيقرر يدافع عن نفسه، وهي مش عارفه ازاي يجي من غير حاجه، وشايف ان القانون هيحميه على طول، وعاوزاه يوصف اللي حصل. واللي بيقول ان وسط ما بيطارد المجرم ده وبيجري منه بيكون عاوز يأذيه بالسكين، بس سام بيقرر محاربته على طول ومش عاوز يتعامل معاه بعنف من تاني. هو بياخده قسم الشرطة، واللي حصل ان راح للمحكمة وخرج وقرر يقاضيه هو، وده مش حاجة طبيعية اصلا. وحتى المحامي بتاعه بيكون شايف انه مش عارف يجي عشان مش بياكل لمدة اسبوعين بسبب انه ضربه في ايده عشان السكينة ده. وده اللي بتسخر منه كانغ علشان ازاي يوقف مجرم معاه سكينه، ولا يقول له والنبي هات السكينه دي يا استاذ، وان اللي انا عامله هو ده الطبيعي، وبتكون بتسخر من المدعي العام ده، ومش عارفه هو ازاي بيجيبوا القصه دي اصلا. وبيروح يقول اللي حصل، والحقيقه ان هان بيكون مش حاسس باي تأنيب ضمير خالص علشان ده عمله، واللي بيعجب كانغ بشكل كبير انه جريء قوي كده. فبنروح للاطفال دول واللي بيوقف القضية، واللي بتقول انها مش قضية اصلا، وستمان بيتكلم انه اتبرأ خلاص، وبيشوف ان كانغ بتقول انها شيطانة، والاطفال بيتريقوا عليها علشان ازاي مش شكلها مرعب كده، وهي بتجاوب على تمثال العدالة وانها ليه كده، وبتفضل تقول حاجات مش في سن الاطفال خالص، وبتكون بتوصف العدالة انها بتعاقب الاشخاص الوحشين، والحقيقة ان مفيش عدالة مطلقة في العالم ده. وبتقول ان العدالة ماتت، وهان شايف انها غريبة جدا بما انها قاضية، وبتقرر تمشي بما انها اتأخرت. ولما بتكون هتمشي قام بيجي وبيكون عاوز يكلمها، بس بتديله كل حاجة بتدل انها قاضية، وان يودي كل حاجات دي لمكتبه، وبيشكرها على انها اتعاطفت معاه. وعشان كده بتعرفه في انها ما اتعاطفتش معاه خالص عشان هي اصلا من محكمة جنائية وعايز تمسك الاشرار ده، وبتبعتهم للجحيم، وبتشوف وظيفته واسمه وبتقرر انها تفتكره على طول وبتمشي مع استغراب من هان ليها. فبنروح للكاتب جومان دو واللي بيكون هو مساعد كانغ اللي هو فالك يعني من العالم الاخر، ومش عارف وقتل مجرم واحد صعب للدرجه دي ولا لا، واللي بتسمعه يا زميلته ليه، وبيكون مش عارف يرد عليها ازاي. بس فجأة بيوصل وبيعطي كل حاجه خاصه بكانغ الجو، وشايف انها مشت ومش عارف هتكون كويسه امتى بقى. فبتروح للكنيسه، ولما بتشوف كل حاجه خاصه بيها بتتعب، وبتقرر انها ما تشوفش ده اساسا. فبتروح للبنت دي وتتكلم معاها،
على ان دعاء مسموع بس مش بتستجاب على طول، وبتروح تعرف نفسها وانها تولى قضيتها، وبتكون شايف ان الخطاب ده غريب عشان هو ضربها وكان بيعذبها، فازاي تسامحه بعد كل ده، وانها اكيد بتكذب بامر مسامحته، وبتقول انها عاوزاها تخرج من السجن قريب، وعشان كده بتروح تركز فيها وبتأثر عليها وعايزة تقول كل حاجة، بس البنت دي بتمشي على طول ولا بنعرف ان اسمها تشي، وبتقرر تروح وراها وبتجري على طول عشان المحاكمة الأولى بكرة، ولو فضلت كده تقبل اللي حصل، وإنها مش عايزة كده عشان هي قضية عايزة الكل ياخد عقوبته، ومش عارفة إن تشي خايفة ليه كده، وبتبلغ عنها الشرطة علشان هي كده بتطاردها ومش بيصدقوها في إنها قضية، علشان مش معاه بطاقتها، وحتى الورقة اللي معاها بتدل على إنها عندها اضطراب الصدمة، وعشان كده بياخدوها قسم الشرطة واللي بيكون في هان، واللي أمه كان بتكون فرحانة فيه علشان هو اخد براءة وعايز ياخد باله لما يتعامل مع اي مجرم، وعاوزة تعرف ايه اللي حصل ومين اللي برأته، وفجأة بيجيله اخبار ان في حد بيطارد تشي ولا جوزها في السجن، وفجأة كان بتيجي وبيعرفوا بعض وبيستغربوا كمان، فبيروح يكتب هويتها وبتتكلم معاه انهم قريبين من بعض، وبتعرفوا انها فضلت مع تشي عشان تعرف حقيقة شعورها بما انها المسؤولة عن المحاكمة دي، وشك انها اتجبرت على خطاب المسامحة ده وبتأثر فيه، فبيعدي الوقت مع هان اللي بيكون معرفش حد بإصابتها دي عشان هو شايف انها بتقول للأطفال انها شيطانة، وهو مش بيؤمن بالحاجات اللي زي دي ولا بيؤمن بوجود حياة تانية، علشان لو كانت كده كان هيكون في عدالة في المجتمع أكتر، وده هي بتضحك عليه علشان البشر هم اللي سببوا فوضى في العالم ده، وبيكون مش عارف هي الشيطانة ولا لأ، بس حاليا هي قضية كويسة جدا وعاوزة تتم بمحاكمة بكرة، وبيمشي وبيخليها مستغربة جدا، فبيعدي اليوم مع هان اللي بيحضر المحاكمة وسط الحكم على جونغ اللي بيكون بيضرب تشا وبيعذبها، والمحامي بتاعه بيكون بيدافع عنه، والمدعي العام بيكون بيتكلم، وكان بتروح تشرب حاجة كعادتها، والحال الصور دي كلها بتظهر بالتعذيب اللي كان بيعمله في تشي واللي بتفكره بكل حاجة، وكان عايز تعرف وليه ضربها، وعشان كده بيقول انه كان في مشاكل بينهم ومش قادر يسيطر على نفسه، وبيعترف انه ضربها بس ما اددهاش، ومش عاوز ينفصل عنها خالص عشان هو بيحبها، وبيبكي بشكل كبير، وكان بتقرر تخليه يبطل بكا، والمحامي بيقول انه كان بيحبها بجد وعشان كده ما كانش عايز تبعد عنه، ومن هنا بتقرر انها تأثر عليه وعايز يقول اللي جواه، وشايف انه يستسلم بسهوله كده، ومن دلوقتي جونغ ده وبيقول ان حتى لو ما شافش شيء فيفضل يحبها على طول، بس ده مش بيأثر في كان بيتناه خالص، وبتقرر تأجيل المحاكمة، ولما بيكون يمشوا بيقرر يتكلم مع عائلة شي وبتأسف لهم على اللي عملوا ببنتهم، بس بيضحك وبيكون ما اتغيرش خالص وناوي على شر برضه، وهان بيشوف ده، فبنروح لكانغ اللي بتكون بتتريق على طريق الجونغ ده وبتتكلم مع جو على اللي حصل، واللي بتروح تخليه يعيد تدور الكنز بتاعتها دي، وبتكون عاوزة تقتل أشخاص بقى بدل ما تموت، وجو شايف في إنها مش هتقدر تعمل ده من خلال المحاكمة، وبيخليها في إنها تدور على قاتل قتل أشخاص كتير علشان يتحاسب ليها الأشخاص دي، ومش عارف ازاي في شخص يكون لسه موجود كده، وبتكون متضايقة وفجأة بيرن عليها وبيروح يقابلها، وبيعرفها إنه شاف ان جونغ كان مش همه وبيسخر من اهل تشي، وان لو خرج يعمل جريمه تانية وعاوزه توقف وتكشف الحقيقه حتى لو ده بيتخطى حدوده معاها، وعشان كده بتعرض عليه انها تتكلم مع اهل تشي لوحدها بما انها قاضيه، وبالفعل بتروح وبتشرب وهي مش فاهمه حاجه، وعاوزهم يعرفوها عن جونغ وعن اللي حصل، وانه كان بيسخر منهم بعد ما خرج، وان الرساله اللي كتبتها كان بسبب الخوف، وما كانتش عايزاه يتحبس عشان كده يخرج، وكانت خايفة كتير وإن بنتهم بتتجاهل إنها بتكون موجودة أو حتى تكلمهم، رغم إنهم خايفين عليها وشايفين في إنه بيتابعها على طول في كل مكان، وبتشوف إن ده يكون في صلاحها وبيبكوا عشان تنقذ بنتهم، ومن هي بتقوم تمشي وبتروح تحط مكياج عشان تخفف التوتر ده، وبيبان في إنها متأثرة منهم على طول، وبتمثل اللي حصل وبتبكي عشان تبان في إنها متأثرة وبتبكي أكتر، وبتقرر في إنها تعاقب جونغ ده، بس عايزة يعرفها كل اللي حصل بين جونغ وتشاب التفاصيل، فبنروح لأنسوب ومع هان وصاحبه بارك، وفجأة بيجي فون لهان من أهل تشي وبيعرفوه باللي حصل وإن كانغ بكت وشايف إن قلبها حنين، فبنروح لكانغ بتنام وتقابل رئيس جن ومع مساعدينه يونغ وصن، واللي عايزة تتأسف عشان هي حرجت المحكمة بس بترفض علشان هي ما عملتش أي حاجة، بس بيواجهها في إنها قالت للأطفال إن مفيش عدالة خالص، وده اللي بتأكده، وبتكون بتضيع الكلام وبتعامل بشكل عادي ولا حاطة أي حاجة في دماغها، ومش عارفين ازاي هتتغير بالطريقه الجامده دي اصلا، فهنا بتدخل وسط ما جو بيدور على القتله اللي موجودين ومستغرب انها بتضحك كده، وعشان كده بتعرفه فانها عرفت تلاقي الشخص اللي هيكون اول حد ليها، وبتعرفه باللي عمله، وبتروح تبحث، وجو بيفكرها في انها لما كملتش 10 اشخاص اللي هتبعتهم للجحيم فهتموت، وعشان كده بتضربه وبتخليه يروح يشتغل اكتر، فبيعدي اليوم مع المحاكمه الخاصه بجونغ مع كانغ اللي بتقرر تقول الحكم عليه،
وبتقول ان الضحيه حبت تنهي علاقتها معاه بس هو كان معاها على طول، وبتقول انها تاخد بالمصالحات اللي موجوده، وبتخلي الكل يستغرب، وبتقرر انها تحكم عليه بدافع غرامه 3 ملايين وين. ومحدش بيكون مصدق خالص اللي حصل ده، بس هي بتكون عملت كده عشان تقتله اصلا. وهان بيفضل مش مصدق ده خالص، وحتى اهل تشاب بيطلعوا ومش عارفين ده حصل ازاي، وهان بيكون متابع اللي حصل وبيروح وراها بتعرفه في انها حكمت وفق القانون بس مش اكتر، وبيكون مش عارف انها ازاي ما حبتش تعاقب اكتر بعد اللي حصل ده، وانه لسه ما يعرفش اي حاجه، والحقن اللي عارف القانون واللي مش عارف يغيره. وبتقرر تبقى تقابله بعدين وبتمشي وهو بيتصدم. فبيجي معاه خروج جونغ وبيلاقي هانو مع الحلاوه دي وبيسخر منه علشان هو اللي حبسه، وبرغم كده خرج بغرامه ومش عاوز يقرب من تشامين تاني وبيمشي جنب الحيط عشان ما يدخلش السجن تاني، وده يبقى في حاجه اصعب ويتجنبه بدل ما يتضايق منه، بيسمع كلامه بالفعل وبيمشي. بس اول ما بيمشي جونغ بيكون متضايق منه جدا، ومن الواضح ان سايكو كتير، فاهلها بيروحوا لتشي اللي رفضت تقابل اي حد او تاخد منهم اي طعام بتحبه حتى، وبيمشوا وهم بيطمنها، وبيقرر يسيب ساعة تنبيه لو حصل لها اي حاجة. ولما بيمشوا وتاكل من الطعام ده فبيعدي لهم على المحكمة اللي فيها كانغي بتنيه، وهي قاعدة ومستنية اليوم يخلص، وهان اللي بيتأكد من كل حاجة عند تشي علشان يشوف انها كويسة، وده وهي قاعدة خايفة اصلا، وكل يوم بيكون بيخسرها، وبارك بيكون شايف انه بيهتم بيها، وكان بتكون عايزاه يروح مرة واحدة بس بدل ما يتأذى، وهي بتشوف الاشخاص في الشارع عادي وعايزة تنزل وتمارس حياتها الطبيعية، وبتقرر ترن على باشا يجي وياخدها. فكانغي بتكون متضايقة علشان ازاي يكون غادي كده، وجا بيعرف انها لو عملت قوتها ممكن تعرف بيعمل ايه، وبالفعل بتعمل سحرها على المراية وبتشوف اللي بيعمله وانه بيحضر ادوات التعذيب، وبتفرح انها تقتله وهتوديه للجحيم بقى. فبيروح يشيل الكاميرا وبتفكر في ان ده ابوها بس بيمثل انه من الشرطة، وبرغم كده بتكون شاكة وبتخليه يمشي، ولما بتفتح بتلاقي ان جونغ وبيروح ليها عشان يتهجم عليها وبيعذبها وبيضرب فيها جدا، وده وسط ما كانغي بتكون ماشية وبتشوف اللي بيعمله، وانه بيعذب في تشي وبيجرحها كتير ومش بيسامحها رغم انه بيكسر كل حاجة، وبيهددها بقتل اهلها لو بلغت الشرطة، وبيمشي وسط متابع كانغي ليه. بس انا تشي بتقرر انها تنتحر وهي متبهدلة كده، وهي بتشوف انها ماتت وبتفرح، وعشان كده تنافس مهمتها في جونغ اللي بيكون ماشي وهي بتكلمه، ولما بيشوفها بيستغرب وبتقرر في انها تكلمه، وبيروح ليها وبتقرر انها تبدا في انها تسمه وتموته وتبعته للجحيم، وبتحضر الخنجر ده بالفعل وهتبدا مهمتها، بس بتفتكر وهتسألها عن الجنه وانها ما راحتش لهناك، وبيبان ان الجحيم انه جميل وكل البشر ماشيين فيه، بس ده بيكون خداع، ويبداوا يشوفوا الجحيم بنفسهم زي اللي بيحصل مع كانغ، وان المكان اللي بيعيشوا فيه هو الجحيم ذات نفسه، وانها بتكره البشر جدا وبتروح للمحكمه وبتفضل تهرب منهم بس بيطردوها على طول بالشياطين اللي موجوده، وبتحاول تحاربهم وبتهرب منهم، واول ما بيكون هيأذيها الباب بيتفتح والوحش ده بيختفي على طول، والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.